مرحبا، أنا لميا ورح أعرفكن على مبادرة LAE وأهدافها بهذا الفيديو. أولاً LAE بتعني Learn, Apply, Express، وبالعربي نتعلم، نطبق، نعبر. وهي مبادرة قامت فيها الجمعية المعلوماتية لخدمة المجتمع المدني Artivism بالشراكة مع مكتب منظمة اليونسكو ببيروت. خلينا نشوف سوا نبذة عن هذه المبادرة. هيدي المبادرة هي بإطار تركيز منظمة اليونسكو على تفعيل دور الشباب بالمجتمع وعلى أهمية تعزيز مفهوم التربية الإعلامية يلي بترتكز على تعليم الشباب والصبايا كيفية التعامل مع مضمون وسائل الإعلام ومناقشة هالمضمون بطريقة نقدية. بنفس الوقت بترتكز على بناء قدراتهم لإنتاج مواد إعلامية تتماشى مع احتياجاتهم مع أولوياتهم وبتوصل صوتهم بطريقة فعالة. بهيدا الإطار عم يتم التعاون بين منظمة اليونسكو وجمعية آيتيفيزم من خلال مشروع اليونسكو شبكات الشباب المتوسطي NetMed Youth Project الممول من الاتحاد الأوروبي، وهو مشروع إقليمي عم بتنفذه اليونسكو ب9 دول من ضمنهم لبنان أكيد، وبيهدف إلى إشراك وتمكين الشباب بالحياة العامة على كافة الأصعدة. المحطة الأولى من التدريب بلشت من البقاع بضاعة كفر زبط، وتحديداً بمبنى بلدية يجتمع فيه 30 شاب وصبية لبنانيين وسوريين من أعمار مختلفة. اليوم الأول بلش بشرح عن المبادرة وإضاءة على مراحلها وشو منتظر المشاركين، ومن بعدها عرف المشاركين على أساميهم، وانتقل الكل لأول حصة تدريبية تعرفوا فيها على تاريخ الكاميرا، أهم المراحل يلي مرقت فيها صناعة الصورة والفيديو. وتخلل هالحصة معلومات كانت جديدة للبعض، بس قدمت مقاربة مختلفة قربت المشاركين من الكاميرا بطرق علمية ومسلية. خلال الحصة الثانية والثالثة تعرف المشاركين على طريقة عمل الكاميرا وأهم النصايح اللي لازم يعرفوها قبل ما يبلشوا تصوير، وكمان تعرفوا بشكل مفصل على أجزاء الكاميرا وكيف بيتعاملوا معها. وانتقل المشاركين بعدها للتطبيق العملي من خلال استكشاف أجزاء الكاميرا المختلفة وتجربتها وطرح الأسئلة على المدربين. من بعد بريك الغداء انقسم المشتركين لعدة فرق، كانت مهمة كل فريق هي تصوير مشهد معين من دون ما يكونوا مطلعين على الطرق الصحيحة لالتقاط المشاهد، وهالشي خلى المشتركين يطرحوا على بعضهم كتير من الأسئلة يلاقوا كل أجوبتها بالحصة الرابعة من التدريب، وقد تعلموا فيها المبادئ اللي لازم يعرفوها عن تصوير المشاهد وأنواع اللقطات المختلفة. اليوم الثاني من التدريب بلش بعرض المشاهد اللي صوروها المشاركين باليوم الأول، وتخللها نقد ذاتي وإضاءات من المدربين على الأخطاء وكيف يتجنبوها. من بعدها تعرف المشاركين بالحصة الخامسة والسادسة على كيفية تسجيل الصوت بالطرق الصحيحة وأهم النصايح اللي متعلقة بإدارة الممثل أثناء التصوير. وانطلق كل المشاركين بالمهمة التصويرية الثانية، كل فريق صور مشهد مشابه للمشاهد اللي صورها بالمهمة الأولى من بعد ما تعلم شو الصح وشو الغلط. اليوم الثاني كمل من بعد الغداء بالحصة السابعة، وتعرف المشاركين على أهمية تحديد هدف واضح للفيلم وكيف يوصلوا الرسائل من خلاله. وتعرفوا بالحصة الثامنة على كيفية كتابة النص والمشاهد. وبالأخير تقسم المشاركين لمجموعات صغيرة، وكل مجموعة صارت مسؤولة إنها تخلق فكرة فيلم قصير يحكي عن مشكلة اجتماعية أو شخصية حابين يعبروا عنها من خلال اللي تعلموه بهالتدريب. اليوم الثالث بلش بعرض الأفلام اللي صوروها المشاركين قبل بيوم، والتحسن كان واضح وملموس، وهالشي خلق جو من الثقة عندهم وكسر الحاجز بينهم وبين الكاميرا. النهار كمل بعرض مجموعة أفلام قصيرة لبنانية خلت المشاركين يتعرفوا بشكل أعمق على الأفلام القصيرة ويناقشوها مع مخرجها مباشرة، وهالشي خلاهم يتعرفوا أكثر على كيفية التعبير عن أفكارهم من خلال التصوير. مناقشة الأفكار كملت بين المجموعات، وكان الهدف الأول الوصول لأفكار يقدروا يصوروها خلال 3 أيام من التصوير الحر، والهدف الثاني كان إجراء مقابلات قصيرة مع مجموعات من النازحين السوريين من ضمن حملة بس ارجع سوريا، يلي تعرف المشاركين على تفاصيلها ومبادئها وأهدافها وشو المطلوب يصوروا. اختتم اليوم الثالث بالحصة الأخيرة اللي عطتهم فكرة عن التخطيط للإنتاج وكيف يكونوا جاهزين أثناء التصوير، وتسلم المشاركين بطيب صغير بلخص أهم الأشياء اللي تعلموها بالتدريب ليستعملوه بمهمة التصوير. هاي، اسمي يوسف خالد غايدي.
بجريد 10 عملت أول موفي ونال كتير استحسان الجمهور وحبيت كفي بهذا المجال. ومع الأيام صرت تطور موهبتي وأنا سجلت إخراج بالجامعة، وثاقبت إنه بالصيف إجت LAE Initiative عنا على الضيعة وحبيت تعمل دورة تصوير وفيلم ميكينج، وأنا كتير حبيت خد هالتجربة لأنه بتضويلي على نقاط كتير مهمة أنا ما بعرفها خاصة بالتكنيك، وبتعرف على ناس كتير جداد وعندهم نفس الباشن. هالو، أنا لما الكردي من سعد نايل، عمري 17 سنة، آخر سنة تقديم، وأنا فاتي بجمعية كشفية. هالمرة حبيت أجرب شي جديد وفت بالLAE Initiative، وعندي إيمان بقدرة الفيديو على أنه يوصل الفكرة بشكل كتير مزبوط. صار وقت الجد وكل فريق استلم كاميرا وميكروفون وحدد موعد وموقع لتصوير الفيلم الخاص فيه. فريق LAE زار الفرق أثناء التصوير على عدة أيام وكان جاهز يجاوب المشتركين على أسئلتهم بدون التدخل بمسار العمل، وترك الحرية للفرق. بعض الفرق واجه مشاكل لوجستية مثل الحصول على أذونات للتصوير ببعض المناطق وخاصة مخيمات النازحين، وتمكن المشاركين أنه يعالجوها. من بعد استكمال مهام التصوير اجتمعت الفرق من جديد بكفر زبد لمتابعة المرحلة الثانية من التدريب اللي رح يتعلموا فيها مبادئ المونتاج وكيف يحولوا المشاهد اللي صوروها لأفلام قصيرة. بلش التدريب بمهمة تصوير دعاية لمشروب خيالي، كل فريق صور مشهد من هالدعاية. كان التحدي انه كل فريق لازم يجمع هالمشاهد كلها لتصير دعاية واحدة. التدريب بلش بشرح عن اهم برامج المونتاج ومنها المجاني اللي استعملوه المشاركين لتصميم الدعاية، وهالشي كان تمهيد لليوم الثاني اللي استعمل فيه المشاركين برنامج محترف ليعملوا مونتاج لمشاهد الأفلام اللي صوروها سابقاً، وتمكن المشاركين من إكمال المهمة بنجاح. بنهاية نهار التدريب الخامس رحلتنا خلصت، بس رحلة التعبير عند الشباب هلأ بلشت. ونشوفكم بتحدي جديد من LAE.